الله الرحمن الرحيم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. تفكر في خلق الله، تفكر في خلق الله، تفكر في خلق. تفكر في خلق الله، تفكر تفكر في خلق الله، تفكر في مخلوقات اشكال الوان، مخلوقات اشكال الوان خالقها البار بعناية، لا عن عبث لا اهواء، كل واحد مخلوق الغاية. جن وانس معروفين مخلوقين وعن دراية، خالقهم حتى يعبدون، بيهم نص وبيهم آية، بيهم نص وبيهم آية. مخلوقات اشكال الوان خالقها البار بعناية، مخلوقات اشكال الوان خالقها البار بعناية، لا عن عبث لا اهواء، كل واحد مخلوق الغاية. جن وانس معروفين مخلوقين وعن دراية، خالقهم حتى يعبدون، بيهم نص وبيهم آية، بيهم نص وبيهم آية، بيهم نص وبيهم آية. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. تفكر في خلق الله، تفكر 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 في خلق الله، تفكر في خلق الله، تفكر جن الخالق جن القادر، جن الخالق جن القادر، خلينا نتفكر فيها الحكمة. الله الواحد والقاهر هو الموجد هاي النعمة. جل الخالق جل القادر، خلينا نتفكر فيها الحكمة. الله الواحد والقاهر هو الموجد هاي النعمة، هو المالك يملك كل شيء، كل مخلوق مسجل باسمه، كل شيء كن فيكون، عالم يخر كل شيء بعلمه، كل شيء كن فيكون، عالم يخر كل شيء بعلمه، عالم يخر كل شيء بعلمه، عالم يخر كل شيء بعلمه. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. تفكر في خلق الله، تفكر تفكر في خلق الله، تفكر مخلوقات الرب العزة، مخلوقات الرب العزة، مخلوقات الرب العزة تتعجب بيها الأنظار، شوف إعجاز الخالق بيها من أشجار ومن أحجار. مخلوقات الرب العزة تتعجب بيها الأنظار، شوف إعجاز الخالق بيها من أشجار ومن أحجار. مخلوقات أصغر من ذرة ما أعظم هاي الأسرار، خالقها الله وراعيها مقدر لها القوت بأقدار. مخلوقات أصغر من ذرة ما أعظم هاي الأسرار، خالقها الله وراعيها مقدر لها القوت بأقدار، مقدر لها القوت بأقدار، قدر لها القوت بأقدار، مقدر لها القوت بأقدار. وقدر فيها أقواتها، وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. تفكر في خلق الله، تفكر في تفكر في خلق الله، تفكر تفكر في خلق يا ملحد وجود الخالق، يا ملحد وجود الخالق، ايش رايك من عند اثبات؟ كل مخلوق يمثل آية يروح تفكر بالآيات. يا ملحد، يا ملحد، يا ملحد، يا ملحد، يا ملحد وجود الخالق، ايش رايك من عند اثبات؟ كل مخلوق يمثل آية روح تفكر بالآيات. هل من خالق غير الله يوجد هاي المخلوقات؟ يا شاب تفكر وتمعن لا تسكع بالطرقات. هل من خالق غير الله يوجد هاي المخلوقات؟ هل من خالق غير الله يوجد هاي المخلوقات؟ يا شاب تفكر وتمعن لا تسكع بالطرقات. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. تفكر في خلق الله، تفكر في خلق الله، تفكر.